السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، هستكمل مع حضراتكم إن شاء الله سلسلة نقل الدم للتمريض، وكنا اتكلمنا عن ال ABO System وال RH System والتوافق اللي بيتم في بنك الدم، وعن الصرف للحالات في حالة الطوارئ. ونبدأ نتكلم النهاردة إن شاء الله عن موافقة المريض على نقل الدم. في البداية لازم المريض يكون فاهم إيه اللي هيحصل بالظبط. بمعنى إنه عرف حالته الصحية، وإن ممكن يكون علاجه في المكون الفلاني، وإنه هيتسحب له عينة بمواصفات معينة وهتتبعت لبنك الدم عشان يجيله مكون دم معين اسمه كذا، وممكن يكون فوائدها بالنسبة له كذا وكذا، وممكن برضه يكون ليه بعض الآثار الجانبية زي كذا وكذا، ويبقى فاهم كل ده ويوافق على نقل الدم. وده اللي حضراتكم غالبا بتحطوها في الفايل بتاع المريض، والموافقة دي بيسموها informed consent. تمام. وطبعا ده بيكون ليه استثناءات، وطبعا بحسب المعايير اللي معمول بيها عند حضراتكم. فممكن الدم يتنقل بدون الموافقة دي في حالة مثلا حالة طارئة، حياة أو موت يعني، والمريض أو حد مسؤول عنه ملهمش رأي تاني، أو ما كانش مثلا إن المريض ده كان رافض نقل الدم من الأول، لأنه في بعض الناس في بعض الأماكن بيكونوا رافضين نقل الدم من البداية وبيقرروا كده. وزي ما قلنا، الشخص اللي بياخد الموافقة دي من المريض بيفهمه كل حاجة بخصوص المكون ده، ايه اللي المفروض ينقله، وايه اللي هيستفيده من النقل، وهننقل ليه، ويفهمه الأضرار اللي من المحتمل تحصل له من النقل، سواء معدية أو غير معدية. وكمان بيوصله الأضرار اللي من المحتمل تحصل له لو ما نقلش، ويفهمه لو في بدايل متاحة لحالته لو حب ما ينقلش. وياريت يكون كل ده قبل ميعاد النقل بفترة كافية، عشان لو رفض ينقل بديله المساحة الكافية إنه يفهم الكلام ده، ولو ليه أي أسئلة. وطبعا ده كله بالنسبة للمريض اللي فاهم كلامنا وواعي ليه وقادر ياخد قرار، إنما غير كده بيبقى الكلام كله والقرار مع الأهل اللي هم المرافقين ليه طبعا. نيجي بقى للنقطة اللي بعد كده، وهي خاصة بطلب نقل الدم. دلوقتي خلاص المريض عرف وفهم المطلوب ووافق عليه، عايزين بقى مكون الدم. فالمفروض الطبيب المعالج للحالة واللي طلب مكون الدم للمريض ده بيكتب طلب نقل دم بيكون فيه كل بيانات المريض، زي اسمه والاي دي، المكون المطلوب وعدده، وبيتنقل خلال قد ايه، ولو في اي حاجة خاصة المفروض تتعمل للمكون زي الغسيل مثلا او الفلترة، وكمان لو في اي علاجات المفروض تتنقل للمريض قبل نقل الدم. وده زي ما حضراتكم شايفين كده نموذج لحاجة مكتوبة لمريض معين، مكتوب الاسم، الاي دي بتاع المستشفى، التاريخ، المكون المطلوب،
والشيء الخاص اللي مطلوب زي الإشعاع والعلاج اللي مطلوب له قبل النقل، وبيتنقل الكيس خلال قد ايه، وبعد النقل ايه اللي المطلوب يتعمل. ومن الحاجات اللي بيعتمد عليها الطبيب المعالج عشان يحدد المكون المطلوب تحاليل الموايد دي وايه النسب بتاعته. فمثلا الهيموجلوبين عشان يطلب له كرات، وعد الصفايح عشان يطلب له صفايح دموية، والاي ان ار عشان يطلب له بلازما ومشتقاتها، والفايبرينوجين عشان ينقل له الكرايو. وهو طبعا بيتابع الأرقام دي كلها بجانب حالته الصحية، ومن خلال كده بيقدر يحدد المكون المطلوب انه يتنقل للمريض ده لو قرر ان هو هينقل. ونقف عند النقطة دي النهاردة، ودي تكون نهاية مقطعنا النهاردة، إلى أن نلتقي قريبا إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.